السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم اليوم في قناة ديال الهدوني بروغ. اليوم عندنا واحد نكتشف واحد اللوجيسيال اللي كنستعمل بزاف في لي زاتولي ديالنا، الا وهو توليروس داتا. هذا توليروس داتا المهم لافان ديالو في لا فيرسيون الاخرانيه كاينه 2009. كنفتحوا اللوجيسيال بعد الانستالاسيون ديالو، كتستغرقش بزاف الوقت. المهم باش نعرفوا لي كومبوزون كيتكون منهم هذا البرنامج. الا بينا في طريقه البحث ديالو خاصنا نحددوا النوع ديال السياره اللي عندنا، اش من مارك. وكاين هنا بزاف لي مارك، شوف واش من مارك بينا. مثلا نعطوا على سبيل المثال قلبوا مثلا بين رونو رونو في لي سيري موديل، كنحددوا اش من النوع ديال بالضبط ديال لا مارك. يعني عندنا كليو 1 كليو 2 3 لي رونو اسباس 1 2 3 4، الجراند سينيك، لي كونغو، لاغونا، ماستر، بزاف الميغان، اير 19، اير 4، اير 5. المهم غادي نختاروا مثلا على سبيل المثال نديرو ماستر ده 2003 2006. كنمشيو لي موديل. عندنا لي موديل، عندنا ماستر دو على حسب لي تيب دي موتور اللي كاين فيهم، على حسب لي شوفو البويسونس فيسك البويسونس ديالها، وعلى حسب لي زاني ملي بدات حتى علاش. يعني مثلا عندنا الماستر 2 غادي نديرو مثلا فيها لو موتور 2.5 دي سي اللي كيكون فيها الموتور جي 9 اي 754 ولا بويسونس ديالو 99 depuis l'année 2003 jusqu'à l'année 2006. Le type moteur XDXU. ما كيطلعوا المعلومات كاملين. الموتور، لو تيب، لاني، اي حاجه كطلع. هنا عندنا 3 زونغلي. عندنا انتروتيان، الكترونيك، والادمينستراسيون على حسب اللوجيسيال. فيها لي جينيراليتي، فيها لا لونغ، بزاف المسائل اللي كدير ميزاجور ديال اللوجيسيال الا كنتي واخدو من الشركه الام. اللي كيهمنا في الامر هما هاد لي دو، لونتروتيان و الكترونيك. لونتروتيان فيها ثلاث مسائل: لو بلان دونتروتيان، لو دوني تكنيك، et le temps de réparation. مثلا لو بلان دونتروتيان كيعطينا مثلا كل كيلومتراج وشحال اش غادي نغيرو في الطوموبيل. يعني كنشوفو سيليكسيوني الانترفال، يدير مثلا 40,000 كيلومتر او بيان 12 ans. هادشي خصو يتبدل في 40,000 كيلومتر. مثلا غومبلاسي الويل الموتور، الفلتر ويل، purger filtre carburant diesel, contrôler le niveau de réservoir de liquide, frein et d'embrayage, les niveaux d'antigel, contrôle de batterie, contrôler et régler la tension de courroie de distribution. Au niveau du compartiment moteur, au niveau carrosserie habitacle, contrôler toutes les lampes feu, contrôler tous les éclairages intérieurs et voyants, etc. المهم هادو كاملين كنديرهم كنشوف على حسب الكيلومتراج. كنديرو غوتو من هاد الفلاش. غادي نعاودو نشوفو اللي كيهمنا في الامر بزاف. كيهمنا الالكترونيك. نمشيو لجيستيون موتور. جيستيون موتور عندنا هاد رونو ماستر كيركب ليها واحد لابواتي كالكولاتور بوش اي دي سي 15 سي 3 كوم وراي. ها هو هنا غادي نشوفو الدياغرام ديالها، يعني الشيما الكتريك. هنا كتعطينا باش نسهل علينا الامور باش نلقاو لي بياس. كنشوفو لي كومبوزون اي بياس كنشوفو هنا: contacteur de choc, contacteur de faux stop, d'embrayage, d'accélérateur et les connecteurs diagnostiques, mise à la masse,
فانوجيير، اي حاجه كدير هنا كتكليكي عليها كتمشي كتسيليكسيونيها. هي لا فانوجيير هي هنا، وكتعطينا لي زاليمونطاسيون ديال هاد الكومبوز. المهم على حساب الشيما الكتريك ديال هاد الماستر 2 عندنا الكوميونيكاسيون كتحدث لي كان بيس. عندنا الكان هاي وكان لو ريزو كان. عندنا 30 إلو 15. 30 هو البليس بيرمانون ديال اللي كيجي من الباتري، و 15 هو بليس ابري كونتاكت، يعني ملي كدور كونتاكت اللي كيدوز لاليمونطاسيون. وعندنا 31 هو لا ماس. هذه هي لا بواتي. هاد الشيما الكتريك. هنا كنشوفوا لي زاليمونطاسيون ديالهم كاملين، وملي الا حطينا كيرسور على شي كومبوزون مثلا ما كليكينا والو كتعطينا مثلا هذا مود الكترونيك دو كوموند البواتي. كنشوفوا لهم بلاسمون ديالها، كيحدد لنا البلاسمون ديالها فين كاين لوجيسيال، يعني هو في شيت لوبتيك اغوش. الثاني كندير هنا سويفون، كيعطينا معلومات على هذا الكومبوزون والكونترول رابيد ديالو كيفاش. اي حاجه كتكون هنا كتعطيها لك. بتيجي امبريمي راه كتامبريمي بهذا ليكون كتامبريمي. كما قلنا الاخوان. المهم نستمروا. عندنا هنا لي كومبوزون، مثلا هذا انجيكتور دي سيلندر 1، انجيكتور دي سيلندر 2، انجيكتور دي سيلندر 3، انجيكتور دي سيلندر 4. مثلا هذا الانجيكتور كان عندنا فيه شي مشكل وبينا نشوفوا اشنو الاسباب ديالو. هنا عندنا جوج دو زاليمونطاسيون كيجيو من البواتي. غادي نوضعوا عليه الكرسور غنشوفوا لهم بلاسمون ديالو فين كاين. عيطينا هنا هو جيت الموتور باين كما يعرفوا البعض، والمعظم ديال اخوانك غادي يعرفوا. غادي نعاودو نرجعوا ليه. هنا لي كونترول عطينا كونترول، عطينا سويفون يكون فيه معلومات ديالو. عندنا كونترول رابيد. هاد كونترول رابيد غادي نشوفوا هاد الانجيكتور، انجيكتور 2 ها هو فوالا انجيكتور 2 لي كونترول اللي كيداروا ليه اون بون. كما شفنا الطريقه ديال كيفاش بغينا نكونتروليو لي زانجيكتور. ثاني حاجه عاوتاني كاين في هذا اللوجيسيال هنا في الالكترونيك رجعنا ليه، كاين لابي اس ايرباغ، كاين شيما الكتريك لي فيزيبل ايغولي كود ديفو. مثلا الفيزيبل ايغولي كاينه هنا بوات افي ايغولي ابيتاكل. كنمشيو كنحدو هنا اون بلاسمون، وكاين عندك هنا واحد لامبلونطاسيون ديالها. اللي بنشوفو لامبلاسمون ديال البواتي اغولي ابيتاكل كنماركو هنا لامبلاسمون كيعطينا بانه تحت في لابيتاكل جيت الكونديكتور. كندير وتفو هنا غادي نشوفو لامبلونطاسيون ديالها. ها هو عطينا لي غولي، وكل غولي اشنو الدور ديالو شنو الخدمه ديالو. مثلا حطينا درنا وضعنا لا كيسو على هاد الكا 40 عطينا هو الغولي دومبوريزاتور لي باربريز شوفها. هنا غولي دو كوبيو موتو فونديلاتور نيفو 1 et 3. كا 47 غولي دو ديكونيكسيون فون انتيغويا اريير. غادي نمشيو تاني فيزيبل غولي فواتا غولي في ابيتاكل 2017. المهم بحال كيفاش كنديروه حنا غادي ندخلوا معنا ثاني نشوفوا شنو خاصنا نمرولي. اي حاجه كتعطيها لينا كحطها كيساو كتعطينا مسائل صافي. هادشي اللي كاين تقريبا. كاين عاوتاني لي كود ديفو. كنمشيو هنا عندنا او بي دي جينيرال ولا بي اس ارباغ البسكان. الا كانت او بي دي جينيرال كيعطينا هو لي كود ديفو اللي كنديرو لاباري الدياغنوستيك. كيعطينا واحد الكود ديفو كنحطوه هنا ولا كنبحثوا عليه ديريكتومون. كنشوفوا مثلا عندنا بي 0 مثلا بي 0 100
نقلبو ديك بي 01 شنو هي المعنى ديالها، نقلبو نبحثو عنها مزيان. بي 01 سيركوي دي بي متر ماسيك دير دي فونكسيون، يعني الدي بي متر اللي فيه المشكل. كنشوفو ديك الساعه هنا واش مشكل في الدي بي متر ولا مشكل في ديك الساعه. كتبقى الطريقه ديال الخدمه ديال الدياغنوستيك. المهم هنا نختموا الفيديو، ومرحبا بكم في الاسئله ديالكم في التعاليق، وان شاء الله في حلقه مقبله بالنسبه باش نشرحوا لوجيسيال اخر. في امان الله، نحسن الظن ديالكم.